هنعمل سلطه جمبري، نحتاج جمبري، سبانخ، طماطم تشيري، روزماري ناشف، برضو زعتر ناشف، عصير ليمون، ثوم مبشور، وشويه خل. هقطع بالمره. اوكي كده خلاص، طاسه تقريبا سخنت. انا عايزه احط زبده. بسم الله. الزبده عايزه عشان تتحرقش. حط الجمبري. بسم الله. الثوم. مشروم فريش. انا سايبه الزبده بس بعيد عن الطاسه، بعيد عن النار، علشان مش عايزاها تتحرق. نقص السبانخ. ملح، فلفل اسود. طلع شويه بس. طيب هحط دلوقتي التشيري توماتو. واقطع السبانخ. دلوقتي هزود عصير الليمون. حلقة صغيرة خل، والروزماري والزعتر. انا السبانخ حطاها بس علشان تديني الطعم بتاعها، انا في الاخر قبل ما اقدم هشيلها، انا عايزه بس اخد الطعم بتاع السبانخ. صفيها. بسم الله. Mm-hmm.